أهلا وسهلا فيكم. وصفتنا اليوم وصفة شتوية بامتياز تشتهر في إيران، وهي شوربة دسمة مليانة بأنواع البقوليات والمعكرونة والخضروات الخضراء. وصفتنا اسمها بالفارسي آش رشتي. كلمة آش معناها شوربة، والرشتي هي عبارة عن عجين رقيق بيتقطع بشكل طولي وبيتجفف مثل المعكرونة. مكونات الشوربة جدا مغذية، تقدروا تشوفوا الألوان الرائعة للمكونات مثل الشمندر والسبانخ والبقوليات المتنوعة، وهذا معناه إنها مليانة بالمواد الغذائية، مناسبة جدا لمتبعي النظام الغذائي النباتي لأنها مليانة بالبروتين، وكمان مناسبة جدا للي بيعانوا من الأنيميا لأنها غنية جدا بالحديد والفوليك والمواد الغذائية المختلفة. المكونات اللي بنحتاجها لتحضير الآش رشتي: عندي أوراق سبانخ مغسولة ومجففة، وكمان الكزبرة الخضراء، الشمندر اللي هو البنجر المسلوق. أنا عادة بحب أسلق كمية وأتركها بالثلاجة عشان أحفظها وأستعملها لأي وصفة من وصفاتي. استخدمت بدل العجين معكرونة الفوتوتشيني، وممكن أنتوا تستبدلوها بأي نوع آخر من المعكرونة اللي بتفضلوه. عندي فاصوليا حمراء مسلوقة قبل بوقت، فاصوليا بيضة مسلوقة، عدس مسلوق، حمص مسلوق وجاهز للاستعمال. ممكن تستعملوا البقوليات اللي بتحبوها، تنقعوها قبل بيوم وبتسلقوها مسبقا حتى تسهل عملية الطبخ. وممكن أكيد إنكم تستخدموا البقوليات الجاهزة المعلبة. معلقة كبيرة من الثوم المهروس، بصلة كبيرة مقطعة إلى مكعبات، ملح وفلفل حسب الرغبة، ملعقة صغيرة من الكركم ورشة قرفة، نص معلقة صغيرة من البابريكا، وزيت الطعام. أول شي في وعاء الطبخ على النار رح نضيف الزيت، وأول ما يسخن الزيت رح نضيف عليه البصل المقطع إلى مكعبات. بنقلب البصل حتى يصير لونه شفاف بهذا الشكل. رح أضيف الثوم المهروس وكمان رح أقلبه مع البصل حتى يصير ريحته فواحة. بنضيف العدس المسلوق، الحمص، وهلأ رح أضيف الفاصوليا البيضة والفاصوليا الحمراء. بعد ما قلبنا البقوليات مع بعض بنضيف الشمندر أو البنجر المسلوق، ومثل ما قلت لكم عادة بسلق الشمندر وبحفظه في الثلاجة. ممكن أضيفه على السلطة وبستخدمه مع هاي الوصفة لأنه بيزيد من قيمتها الغذائية. بنضيف المي حتى يغطي المكونات كلها، وهلأ بدنا نضيف التوابل. رح أضيف الملح والفلفل، الكركم ورشة القرفة، وشوية بابريكا، وممكن إنه تضيفوا الشطة الحارة لو بتحبوا الأكل حار. وهلأ بدنا نغطيها ونتركها حتى تبدأ بالغليان. بعد ما غليت المي رح أضيف عليها السبانخ المقطع، والكزبرة الخضراء، وممكن كمان تضيفوا الشبت لأنه بيعطيها طعم كتير رائع. بنقلب المكونات مع بعض، وبعدين بنغطي الطنجرة حتى يستوي السبانخ والكزبرة اللي أضفناهم. آخر خطوة رح تكون إضافة المعكرونة. يفضل استعمال معكرونة الفوتوتشيني، لكن لو إنها غير متوفرة عندكم ممكن تستعملوا أي معكرونة بأي شكل آخر. رح نقلب المعكرونة داخل الشوربة،
بعدين بنرجع بنغطيها وبنتركها على نار خفيفة لمدة ربع ساعة حتى تنطبخ المعكرونة. كل المكونات استوت ووصفتنا صارت جاهزة للتقديم. بنصحكم تجربوا هاي الوصفة، ريحتها وطعمها رائع وأكلها ممتع عشان فيها مكونات مختلفة وألوان ونكهات متعددة، وبتعطينا شعور بالدفء كتير مفيد في هذا الجو البارد، وهي اختيار صحي ومناسب للحصول على تغذية ممتازة. وصفتنا سهلة وشهية ومتأكدة رح تعجبكم. شاركونا برأيكم في التعليقات، واعملوا لايك وشير للفيديو واشتراك في القناة، وشوفوا الفيديوهات السابقة، ولا تنسوا تفعلوا جرس التنبيه حتى توصلكم الوصفات الجديدة. وصحة وهنا مع فليفرز باي رنا.